انا ببرلين يعني. دق لي زاهر تعالي على الكسندر بلاتس نصور فلوج. رحت، شعراتي كتير منكوشين. المهم رحت، ولا بيقول لي محضر لك سربرايز اللي هو انه بده يرسمني بالالكسندر بلاتس. تمام. قعدني على الكرسي وحط لي، صار يغمض لي عيوني ويسكر لي اذني. فانا قلت له ليش هيك عم تعمل؟ وهو هذا السؤال طبيعي كثير، انه شو دخل الرسم انك تسكر لي عيوني واذني؟ فحكى لي انه محضر لك سربرايز ثاني. فانا استغربت فقلت اوكي. المهم وقت اللي خلصت، طبعا اوقات غمضت عيوني ما كان في عالم حوالي ولا كان في شيء. وقت اللي فتحت عيوني لاقيكم العالم كله وهالقلب وراي والرسمه غريبه ما بعرف. المهم صرت اضحك اول ما فتحت عيوني، فكرت انه مقلب عادي يعني. ولا بعد شوي ثواني اشرب مويه لانه كثير عطشت. يا الله، هلا عم تسمعوني؟ عم تسمعوني منيح؟ اوكي. فانا وقت اللي وقفت هيك صرت اضحك مثل ما قلت لكم، انه استغربت، فكرت لما قلبني انه هيك شي عادي، ولا بيقول لي انه تعالي شوي. طلعت لوراي وشفت شو صار يعني الرياكشن تبعي اصلا انتم شفتوه ما في داعي لكم عنه. فاول شي فكرته عم يضحك، يعني انه يعني شي كتير بسيط وعادي، مو انه عن جد متقصده، لانه نحن مو حاكيين بالموضوع. فانتم هون ما لاحظتوا اكيد انه انا يعني كيف بدي لكم، قمت اخذني تمام. بعدين انه قعدت انا بيني وبينه، العالم ما عم تسمع، قلت له انه انت عن جد عم تحكي؟ فهو سكت. فانا وقت عرفت انه هو عن جد هيك عم يحكي، قلت له لا امشي. طبعا انتم بدكم تستغربوا انه ايه ليش فكرتي مقلب، محضر كل التحضيرات مشان اخر شي مقلبك ما بعرف شو مدري شو. اللي ما بيعرف زاهر يوتيوبر وعنده هيك شغلات يعني. حتى نفس القصه هي اللي عامل لي اياها كان متقدم لبنت تانية بطريقه مزح وما بعرف شو. انا هيك خطر لي يعني انه قدام العالم ما بعرف شو. فانا حملت حالي ومشيت بدون ما اقول اي شيء. وقلت لكم السبب هو اكثر السبب، يعني كان اهم سبب من الاسباب هو اهلي، العادات والتقاليد والقصص هي، انه المفروض يجي على بيت اهلي يتقدم لي، اهلي يوافقوا بعدين انا وافق وهالقصص هي. فهالشي ما صار، ليك انا رفضت. طبعا في كتير اسباب تانية انا مش حابه احكي عنها، لانه يعني هذا الشي بخصني، فهمتوا علي؟ فما بالضروره احكي عنها، ممكن مع الوقت وممكن لا. يعني اذا شفت ما في ضروره الحكي ما حاحكي عن الموضوع. المهم warum nein? Okay. Also Leute, zuerst, die deutsche Sprache ist nicht meine Muttersprache. Und vielleicht sage ich etwas falsch. Ich war einfach enttäuscht. Deswegen habe ich ja Nein gesagt. Auch also meine Freunde und meine Familie, die wissen gar nichts. Deswegen, ich muss ja mit meinen Eltern das diskutieren. Keine Ahnung. Und ja, es gibt auch mehrere Gründe, aber zurzeit, ich will das nicht sagen. Einfach so. Keine Ahnung wieso, aber ja. Vielleicht später, aber jetzt nicht. Ja, also ich war enttäuscht wegen die Leute. Also es war so, ما أعرف أحكي عادي. Es gibt so viele Leute, deswegen, also es gab so viele Leute, deswegen habe ich ja einfach Nein gesagt. Ich war enttäuscht. Und das war's. Also nicht mehr. Die Eltern nicht. Moment. Er ruft mich an, aber ich komme nicht dran. الحين دخلنا هو الفكرة انه انا بعرف على صراحة الالماني، بس يعني حطوا حالكم محلي، قدام كل العالم بدكم تضطروا تحكوا، والالماني بالنهاية مو لغتي الام يعني. اكيد يعني حتلبك. المهم هلا هي وصلنا للنقاط المهمة اللي انا لازم احكي عنها وحكيت عنها. انا بالنسبة لاول يومين كنت مطفي الموبايل كله. وصح بالنسبة انه هو عم يقول انه في خطبة وجايب هدايا، انا هذا كله ما عندي علم فيه مثلكم عرفتوا.
وبس ان شاء الله ما احتاج كمان مرة افتح لايف، لانه بصراحة كتير داخل ايه. اي وبتمنى ما تلوموني بصراحة، لانه اذا تفرجيكم كمية التهجم اللي صار علي والعالم عم تسبني وعم تدعي علي، يعني شي لا يعد ولا يحصى. لك عادي اروخو، خلص عادي. المهم انا الحكي اللي بدي احكي حكيته، ما في داعي احكي اكتر من هيك. اكيد يعني بالنهاية كل حدا حر شو بده يحكي شو بده يقول عني، ما فيني احكي لكم شي. هيدا رأيكم. موبايلي حيطفي انا؟ لا اوكي. المهم هيدا رأيكم. انا بتمنى بس انه المسبات والتهجم عم يصير بلاغ خففوه وبس يعني. وكل بنت تحط حالها مكاني، اهلها ما بيعرفوا شو بيتقدم لها، كل العالم موجودين. انا اوكي صح كنت افتح لايفات وكذا وهيك، بس هذا ما بيعني انه انا انسانه متعوده. والله وقت بكون العالم قدامي غير لما بكون العالم على الشاشه، فهمتوا علي؟ خلاص تأخر اليوم. المهم الحكي اللي بدي احكي حكيته. Nein, also das habe ich nicht gesagt, Arujo. Das meine ich nicht. Also, Leute, die deutsche Sprache ist nicht meine Muttersprache. Könnt ihr das verstehen, was ich meine? Ich versuche euch das zu erzählen. Okay, ich habe Nein gesagt, weil ich war enttäuscht. Und es gab so viele Leute und ich wusste das nicht. Ich muss das mit meinen Eltern diskutieren. Also ja, wegen die Respekt und sowas. Thank you, Amri. Oh. Nee, das habe ich nicht. Also. Ja, ich meine schockiert. Ist doch gleich. Enttäuscht euch, schockiert. Leute, was ist los mit euch? Oha. Also, das war meine Entscheidung. Und das ist eine private Sache. Ja, ich meine, überrascht auch. Beide zusammen. Überrascht und enttäuscht. خلاص هيك بكفي لليوم، وبتمنى مثل ما قلت لكم ما ارجع احكي بالموضوع. وجد فتحت طبعا للعالم اللي ما لحقت، لانه انا فتحت بسرعه وسكرت. بس اشوفكم على خير، وشكرا لكل حدا كان واقف معي بالموضوع هاد. وبس يعني، وكمان بنفس الوقت كل حدا شاف الموضوع انه انا الغلط فيه يحط حاله محلي ويقلنا كيف ممكن يتصرف. ممكن انا غلطت، ممكن لا، وبالنهايه الله ييسر له، وبالحياه كل شيء اسمه